السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هانتوما دابا هذه معايا، هذه هي حبه الراس، هي هذه حبه الراس. هذه واحد العشبه اللي كدار للراس. هاد الوصفة هذه غنعطيها لكم البنات، نتوما العيالات تهلاو في راسكم. اللي كيطيح لها الشعر واللي ما كي عندها الشعر خفيف في الراس، هذه هي حبه الراس. نمشي عند العطار كتقولي له واش عندك حبه الراس، حيت انا شفت شي جوج هنا عندنا ما عندهمش، سالت عاد لقيتها عنده في ال marché العطار. حبه الراس كيعطي 5 دراهم اللي بغيتي، المهم 5 دراهم، ما كيعطيش من 5 دراهم من التحت. انا هادشي اللي قال ليا. جبت دابا 5 دراهم ديال حبه الراس، هي هذه حبه الراس. غنشدها دابا غنطحنها بهاد مونيليكس هذا ديال العطريه، حيت ما عنديش المهراس، كون عندي المهراس احسن. غنديرها في هاد المونيليكس، غنطحنها وغادي نديرها مع زيت العود. بسم الله. زيت العود اللي ما فيهش الملح، زيت العود اللي ما فيهش الملح هو اللي مزيان للشعر. هذيك اللي فيها الملح راه مزيانه للشعر. بسم الله. غنشدها نطحنها هنا. انا دابا غنطحنها وغنولي ديك الساعة نشاركها معكم. البريز هذا خاص ليا ما كيخدمش، داكشي علاش طحنتها لتحت ما بنتش ليكم، ولكن المهم راه سمعتم وانا كنت كدور. هي اللي دابا طحنت، هذه هي نتوما كتشوفوا دابا كي ولات. انا غنخويها هنا. بسم الله. هذه هي حبه الراس. هذه هي حبه الراس، هانتوما كتشوفوها كي مطحونه. بسم الله. كدير حتى مع الحنة، غنخلي واحد شوية، انا غنبغي ندير الحنة غنديرها مع الحنة ونشق بها راسي. بسم الله. هانتوما معايا دابا. كتبقى دابا هي هكا، ملي كتبغي تشقي راسك هكا كديري فيه، كديري بهذه هاد الزيت اللي فيه هاد الوصفة هذه، هاد العشبه اللي كيقولوا لها حبه الراس، معروف. غتمشي عند عطار اختي تقول له عطيني حبه الراس، وغادي كاع الا ما عرفتيش قولي له من كتصلح، غيقول لك هو كتصلح للشعر. ها هي دابا هي هذه، خليت هاد الشويه هذا اللي غنبغي ندير الحنة انا وبنتي، نخلط ندير عاود واحد الشويه، نقسم هادشي على جوج مرات ونديرها في الحنة. هي مزيانه للشعر، وجربوها خواتاتي وردوا عليا. وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وعواشركم مبروكه. كنقول لكم تبارك الله عليكم.